وانا صغيرة معناها نحب tout ce qui est création، imagination. ديما معناها نحب الكتابه، نحب حتى الرسم، كل شيء. En fait كنت نكتب عربي، français. وقت اللي كنت 14، 15 بديت نكتب anglais، mais ما كانش عندي الوقت اللازم اللي باش نكتب فيه برشا. Me and you and a spring bygone and a winter bygone. What a season and what time shall be that then? I know not. In any way, the dusk is yonder. En fait كنت ننشر في الفيسبوك، من بعد تعرفت على des groupes، ريتهم كيفاش ينشروا، كيفاش كذا. تعرفت على editors، des éditeurs نتاع magazine، والكتاب نشرته هو في امريكا عن طريق الدكتور حسين سعيدين. ال title نتاعو، ال titre نتاعو Fragments of a Wounded Soul، collection de poèmes فيه قريب environ 200 poèmes. المسابقة الاولى اللي هي في كندا، en fait ربحت فيها، كنت parmi les 13 premiers، وتنشرت لي poème A Letter to a Stranger. Les projets جايين، ان شاء الله باش ننشر كتاب اخر، collection de poèmes زاده في امريكا. اللي حبيت نقوله انه طموحك لازم ما يقفش، وزيدك القراية، l'éducation ماهيش كل شيء. يعني الانسان لازم يلقى الحاجات اللي يحبها بالضبط ويعطيها وقتها.